أنا عايزة كل حد فينا مش راضي عن حياته يعمل تمرين بسيط أوي يا جماعة، بس يعمله بنفس الطريقة اللي هاقول له عليها بالضبط. عايزاه يغمض عينه ويتعامل على إنه لا قدر الله بعد ألف شر سلامة قلبكم من أي سوء، إن هو ضرير لمدة ربع ساعة بس مش يفضل مغمض عينه وهو قاعد في مكانه ما بيتحركش، لأ، يغمض عينه ويتعامل بقى، يقوم يعمل لنفسه كوباية شاي ويجرب يدور على الحاجة اللي هيولع بيها ويحط فيها الشاي وهو بالوضع ده. يجرب كده ان هو يخش عايز يدور على حاجة يلبسها او يتعامل وهو بالوضع ده، مش يفضل قاعد مغمض عينه كده وخلاص، لا، جرب اتعامل. جرب كده خد شاور وانت كده واقعد دور على الشامبو والشاور والليفة وازاي تفتح الحنفية وازاي تشوف السخن والبارد وانت بالوضع ده. ربع ساعة بس اتعامل على انك ضرير، وانت صدقني اول ما هتفتح عينك وتشوف من تاني النور مش هتشوف اي مشاكل عندك تستحق كل السخط وكل الغضب اللي جواك. بعديها هتزعل، بعديها هتتضايق، بعديها الموضوع هياخد من وقتك، بس هينزل في قلبك رضا انت عمال تحاول تجيبه ومش عارف. لو عايز فعلا تحصل على رضا من قلبك وتشوف ان كل الامور اللي في حياتك بسيطة وهينة، اعمل التمرين اللي انا بقولك عليه ده وانت مش هتعرف تبطل. الحمد لله على نعمة النظر، ودي حاجة واحدة بس يا جماعة انا قلتلكوا جربوها. لو جربتوا كده بقى في ان انتوا تسدوا ودانكم ما تسمعوش، ولا ان انتوا تعملوا نفسكم ما بتتكلموش، ولا ان انتوا تجربوا كده ربع ساعة ان انتوا لا قدر الله ما بتمشوش. حاجات كتير قوي يا جماعة، حاجات كتير قوي، بس احنا بس اتعودنا على وجودها في حياتنا فشوفناها انها عادية، لكن هي كبيرة قوي وما نقدرش نستغنى عنها ولا لحظة. احنا عندنا نعم كتير قوي تستحق الحمد والشكر، ولئن شكرتم لأزيدنكم. احمدوا ربنا على اللي في ايديكم وارضوا باللي مش معاكم، عشان هو اكيد هو ده الخير. تحياتي للجميع، مروة مهرب.